Bismillahirrahmanirrahim. ولقد كتبنا في
ما شاء الله يا شيخ، سبحان الله.
Subhanallah, subhanallah. MashaAllah. فهل أنتم مسلمون فإن تولوا فقل آذنتكم على وإن أدري أقريب لعله فتنة لكم
يوم ترونها تذهب كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها ما شاء الله. يوم سبحان الله. ولكن عذاب الله شديد إن زلزلة الساعة شيء عظيم
ولكن عذاب الله شديد. بسم الله إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت سبحان الله ما شاء الله. في أي صورة ما شاء كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما يعلمون ما تفعلون إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم
شاء الله ما شاء الله. والأمر يومئذ لله. ما شاء الله ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون. لو تعلمون صدق الله.